Les amis، السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم، هذا الفيديو هذا غادي يكون قصير، غير جاوني بزاف ديال الكومونتيرات، صراحة بزاف، وما نقدش نجاوب اي واحد، اي واحد نجاوب لي على ال commentaire ديالو، يعني خصني واحد السيمانة شده congé بقى نجاوب على الكومونتيرات. داكشي علاش قررت ندير لكم هذا الفيديو هذا. او السؤال اللي بزاف بزاف: علاش ما كتعلمش لولدك العربيه؟ بالعكس، ولدي كنهضر معاه النهار كله، كنهضر معاه بالعربيه، مرة مرة نهضر معاه بالهولنديه، بحال ما فهمنيش كنهضر معاه بالهولنديه. علاش ما كيهضرش العربيه؟ خصكم تعرفوا بان راه الدري النهار كله كيدوزو في المدرسه، ما يمكن يعني ما يمكنش غادي يبقى مع والديه، يعني كيمشي للمدرسة من 8 ديال الصباح حتى 4 ديال العشيه، بعض المرات حتى 5، يعني كيجلس معنا ساعتين maximum 3 سوايع د المكانه، 8 7 ونص كيكون نعس، فهمتوا؟ هذه اول حاجه، يعني المدرسة كتاثر ليه بزاف على العربيه. واخا نعلمو ديك ساعتين د المكانة ولا في ال week-end نعلم ليه شي كلمات وهذا، كيبقى عاقل على المعنى ديالهم ولكن كينسى باش يقولهم. يعني بالنهار اللي غادي نسولو نقول له شنو كتعني هذه، راه بطبيعة الحال غادي ينسى. هذه اول حاجه. ثاني حاجه، رايان راه مو بلجيكيه، ماشي مغربيه، يعني مو بلجيكيه، حتى مو كتهضر واحد شوية تاع العربيه، ماشي ديك العربية اللي هذا، كتفهمها mais ما كتهضرهاش مزيان، فهمت؟ يعني الدري راه كيدوز مع مو اكثر ما كيدوز مع باه، يعني كيهضر معاه بالهولنديه، جدو كيهضر معاه بالهولنديه، جداتو كيهضر معاه بالهولنديه، خالو، خوالاتو، ولاد خوالو، يعني غالبيني موركين عليا. هذه هي ثاني حاجه. ثالث حاجه، راه باقي صغير، راه يلاه عنده 4 سنين، يلاه 4 سنين وشهر، يعني مزال عنده الوقت. يعني الا حاولت معاه بحال هكا مرة ما نهضر معاه بالعربية وهذا، ان شاء الله من هنا لواحد المهم ما يجي الدري يدير تقريبا 13 عام، 12 عام، تيكون بعدا كيهضر بعدا شوية العربيه. انا بسبيل المثال شوف غير لعابه الكره دابا اللي كيجيو كيلعبوا مع المغرب، كتلقى اغلبية اللعابه كتلقاه باه ومو وجدودو كلهم مغاربه، يعني كيهضروا العربية ولا كيهضروا الشلحه. وملي كتشوفهم كيديروا شي كيهضروا مع الصحافة ولا شي حاجه، كتلقى بان العربية ما عندهمش، كيهضروا غير باللغة اللي البلاد اللي كبروا فيها، بحال الحكيمي، زياش وهذا. مؤخرا اللي ولاو كيهضروا شوية العربيه، يعني تعلموا، يعني ولات مفروضة عليهم خص يتعلموها. لهذا فرايان كيبان لي انا باقي صغير، انه باش يشد جوج لغات يعني صعيب. جوج لغات، تقول كاع ثلاثة اللغات، راه في المدرسة كيقراوهم حتى ال français، كيهضروا معاهم حتى français، يعني صعيب ان الدري في 4 سنين، عقلو باقي صغير، انه غادي يشد يعني يفرق بين ثلاثة ديال اللغات، يعني صعيبة هذه. واحد الحاجه. ثاني حاجة عاوتاني، ان كيبان لي في هذه المرحلة دابا اللي باقي فيها هو يتعلم اللغة اللي البلاد اللي ساكن فيها هي اللي غتنفعو. دابا اللغة العربية غادي يشدها مع المده، باقي عنده تبارك الله مع طول العمر، باقي عنده السنين انه باش يتعلم العربية وهذا. الحاجة المهمة اللي يمكن له انه يتعلم العربية ويكتب العربية ويقرا العربية هو انني ندخلو للجامع. يعني الجامع كيديروا دوك المدارس ديال تحفيظ القران، ديال الكتابة العربية وهذا. مشيت للجامع سولتهم باش نقيدو، قالوا لي لا، ابتداء من 6 سنين، يعني حتى تيدير 6 سنين عاد ديك الساعة يمكن لي انه تجيبو تقيدو، ديك الساعة يعني نقريوه، وهي مرة في السيمانه، يعني كيكون عندهم غير نهار نهار في السيمانه، ما عندهمش يعني السيمانة كلها. لهذا نتسنى ان شاء الله حتى يدير 6 سنين ومشي نقيدو. وهاني ان شاء الله، هاني كنحاول انني نبقى نهضر معاه ديما بالعربيه. سمحوا لي كيتزعزع التليفون على قبل صايق. ان شاء الله من هنا يكبر واحد شوية يكون ان شاء الله كيهضر بالعربيه. ياك ياك ريان؟ قول لهم ان شاء الله. ان شاء الله. يلا قول لهم سلامه، فيهم بوسه.